الخيرات السبعة. عليكم في الخيرات السبعة، مرحبا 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 يا توانسة. تحية للأمهات اللي في الكوجينة، تحية لكل حرة تونسية طبعا بدات في تحضير شقا فطر في 7 أيام شهر رمضان الفضيل. 5:31 بدا يقرب شقان الفطر. انتم زاد تنجموا تشاركونا الربح وتربحوا معنا 100 دينار من اهداء كوكو ديكو. كان تحب تزين دارك، تجدد الكوجينه، تزهز ولا تعمل جو ديكور مفخم باسوام هايلة وجوده مضمونه، ما عليك تمشي الكوكو ديكو. تلقاهم في سوسه، شارع توفيق، حي رياض، وتنجم زاد تكلمهم على عين المكان 52 506 000. هذا طبعا l'info ligne نتاع كوكو ديكو. تلقاونا زاده على صفحات فيسبوك، انستغرام، تيك توك، كيف كيف كوكو ديكو، على الموقع الرسمي cocodico.tn. ان شاء الله تربحوا معنا الكادوات وتزوروهم وتعرفوا على شنو عندهم بالضبط، علاش لا تاخذوا حتى اكثر من قيمة الجائزة المخصصة لكم. سادتي وسيداتي، مستمعينا الاعزاء، مستمعي كنوز FM، كيف كيف اسماك الحنشيه يا مروان يوفروا لنا كل يوم جائزة قدرها 100 دينار، 3000 دينار تقريبا على امتداد شهر الفضيل. هذا هو الشريك الفعلي معنا اللي هو اسماك الحنشيه. الشركة هذه من 2010 وهي رايده في مجال تربيه الاسماك، و slogan تاعهم حوت فريشكو من بحره يا كابتن. مال. صحيح، فريشكو من بحره وفيه الجودة العاليه. الحوت اللي تلقاوه اليوم في نقاط بيع من المنتج للمستهلك، تلقاوه في هيبون في المهدية والا في المستير في معرض المستير، كما زال تلقاوه في شارع البيئة في طبلبه. كابتن، انا قل لي. نقول لك، انت يلزمك تمشي تاخذ cadeau من عند كوكو ديكو ومش تهزه لصديقك، صديقنا هو اللي هو يحتفل اليوم بعيد ميلاده ومتغش عليك برشا. اللي هو؟ زميلنا، قال لي كيفاش تنساوني انت وفوزي. اللي هو؟ ربيع. ربيع. صديقنا ربيع بن تحية شريفة. ربيع. ربيع تحية بن شريفه، كل عام وانت تحية حي بخير. صديقنا ربيع، كل عام وحي بالخير. قال لك خويا توحشتكم برشا. اي صحيح. عندنا مديدة ما تقابلناش. السنة يقري هو زاد، مبروك عليه خويا. ان شاء الله ربي يوفقه. تحية ليه. ان شاء الله. صديقنا وكل ربيع. عام وانت حي بخير يا ربيع. ناخذوا له cadeau من عند كوكو ديكو. ناخذوا له الكاس تاع ال jus اللي نقول عليه. صحيح، هذاك حد جيد. تحية الربيع وتحية لكل مشاهدينا ومستمعينا، وتحية رجال التعليم، سيدات التعليم، وكل من يستمع لموجات كنوز FM. نمشيو لل لميا. قانون. لميا، قانون وبرا. قانون. يلا. هيا سامي الى القانون. ايش ليك ايش عليك. أي يا سيدي، مرحبا بكم مرة أخرى في إيش ليك وإيش عليك، وين شعارنا كل يوم هو بين البيع والشراء فما حق لازم نعرفوه وواجب ما لازمش ننسوه. هذاك علاش في الخيرات السبعة نحطوا الأمور الكل على الميزان. أي يا سيدي، مالا بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا والكنوز FM عطينا وذنينا. قالك يحكيوا على بلاد في كل بلاد، يا لطيف اللطف، بلاد يتلموا فيها الأحفاد والأجداد، وعلى قد ما هم فيها على قد ما هم على بعضهم ابعاد. بلاد اخبارها في نهارها ويا ويل اللي جرب خنارها. بلاد العجايب والغرايب، توريك الغايب وتصغر الشايب. بلاد سوقها في كوز، العين ترى والساق ما تزوز. عرفتونيش علاش نحكي؟ قول. نحكي على الانترنت والامور الرقمية إيه. وسوقنا اللي في الكوز هو أكا التجارة الإلكترونية. وفي قانون الاستهلاك الوضع ديما على السيطرة، عيون لا تنام. المستهلك التونسي في حماية وزارة التجارة وتنمية الصادرات والهياكل اللي تابعتها الكل على ذمته. اتهنى، ما يضيع لك حتى شيء، اللي ليك ليك. واللي خاتيك خاتيك. واللي خاتيك خاتيك. واللي عليك عليك. شفت، تبدع لميا، تكتشف، تنتج حاجات من وحي. حضرني عليها في المحاكم. الله لا يحضرك. الله لا يحضرك محاضر السوي يا مروان. donc يا مستهلك يا تونسي، اللي برشا حاجات في ويا لميا، دقيقة بركة من الإشهار ونرجع لك tout de suite. OK. تسمعونا على 105 98 104 FM وعلى كنوز FM.net، إذاعة الموجات الإيجابية، إذاعة الموجات الإيجابية. يا لمي نرجعوا. ملا وين خليتوني؟ خليناك في اللي ليك ليك اي واللي عليك عليك. زعما اللي ليك شنو فوزي؟ زعما شليك في التجارة الالكترونية والامور الرقمية؟ شنو الحق اللي عندي؟ اي مش عارف، الصدق، مصداقية، تقليب كما قال سامي، تقليب قبل ما تشتري السلعة نتاعك. وهذا الكل حقك في الاسترجاع المنتوج. هذا الكل هذا الكل ما يكون مضمون الا ما يكون عندك وصل الطلبيه. لازمك donc قبل تاخذ ما نوصل اكل قبل ما نوصلوا لمرحلة اني نقلب ونشوف ونرجع، وراو على فكرة ينجم يكون ما فيه حتى défaut وانا نقرر اني نتراجع. ما فيه حتى défaut، juste قصته ما عجبنيش. مش كاسحه شوية ذي. اي الله غالب، هذه هي التجارة الالكترونية، مادام هو قبل انه يبيع ويشري عن بعد. واضح، هذا قانون معناتها. هذا قانون واضح. هذا قانون في التجارة الالكترونية كهوا، مش تمشي البوتيك وتقول له لا يظهر لي باش نبدل. قل لي اختي. به كمل لنا. donc وصل الطلبيه شنو هو؟ هو اكل وثيقة اللي فيها معلومات على البيع، اسمه، عنوانه، نوامر تليفونه، فيها معلومات على المنتوج، وصف دقيق للمنتوج، كيف فيها معلومات على عملية الشراء وكيفاش يصير الخلاص نتاع ال produit اللي باش نشريه. هذا الكل ما تنجم تتمتع به الا ما تعرف اللي عليك. سيدي اللي عليك اولا انك تطلب ال bon d'achat ولا الوصل بلغتنا اللي لازم يكون واضح ومفصل. ثبت في المعلومات المحطوطه، يعني كي تاخذ هذيك ينجم يكون فيها معلومات غالطه. ثبت في المعلومات المحطوطه فيها، كان فما حاجة ناقصه، حاجة زايدة، حاجة لاهي مش واضحة. كان حسيتي اللي المزود ما يحبش يوضح لك حاجة في ال bon d'achat، ولا كان حسيت اللي هو رافض من اساسه انه يعطيك bon d'achat، كون متاكد 1000% اللي راهو فما ان مش انك هو ان واخواتها. ومن المنبر هذا نقول لك مبروك عليك القطوس في شكاره. كان ما فماش وصل ولا كان فما غموض في الوصل ما تشريش، وخيرها في غيرها. وهكا تكون عرفت معايا اول حاجة ليك في سوقنا اللي في الكوز، العين ترى والساق متزوز. برافو، يعطيك الصحة يا لمى. ايش ليك ايش عليك. رمضان كريم.